السلام عليكم الدراري بخير. ان شاء الله في الفيديو هذا غادي نطرقوا لي سونترال كلينيوتون الكترونيك، وهما اللي غندويو عليهم في هذا الفيديو ان شاء الله. غنشوفوا البرانسيب، وغادي نشوفوا دي شيما على حساب السينياليزاسيون ديال لي سونترال الكترونيك. وفي الاخر غادي نشوفوا الديتريس حتى هو واحد دو شيما ديالهم كيفاش تيخدموا. قبل كنا شفنا لي تيب ديال لي سونترال كلينيوتون. كنا شفنا لي سونترال كلينيوتون الكتروثيرميك اللي فيهم ادو بيلام. وشفنا لي كلينيوتون تا هو الكتروثيرميك ولكن اغولي. شفنا تا هو كيفاش الفونكسيونمون ديالو. اليوم غادي نشوفوا لي كلينيوتون الكترونيك كيفاش الخدمه ديالهم، وغادي نشوفوا دي شيما كما قلنا. دونك واحد الرابيل هنايا لا فونكسيون ديال السونترال كلينيوتون. شنو هو لا فونكسيون ديالنا؟ هذا غير رابيل. دونك لا فونكسيون ديالهم او لا لو رول ديالهم سي alimenter les feux de direction de manière discontinue à une fréquence. يعني هاد لي سونترال كلينيوتون، هاد السونترال كلينيوتون كتاخد لاليمونطاسيون ديالها من لا باتري، ياك كتكون كونتيني كما شرحنا. فوالا كونتيني، وخصها تخرج لينا ديس كونتيني. علاش؟ باش تعطينا هذاك الكلينيوتمون ديال لا لامب. هنا لا لامب، هنا لو كورون الي ديسكونتيني، يعني فالور زيرو، فالور زيرو. دونك هنا فهاد لا فاز هنايا لا لامب ايت الومي يعني شاعله، وهنا فهاد لا فاز هنايا لا لامب ايت اتانت يعني طافيه. هذا هو اللي يعني هاد السونطرال هادي هي اللي كتحول لينا هذاك لاليوماج ديال لا لامب. خصو يكون بكلينيوتمون يعني اليماج اي اتان. هذا هو الدور ديال لي سونترال كلينيوت. بالنسبه لي سونترال الكترونيك، البرانسيب دو فونكسيونمون ديالهم شنو كاين في هاد لي سونترال؟ كاينين دي ترانزستور كيكونوا تي 1 و تي 2 كيتبلوكاو التيرناتيفمون، يعني مره كيتبلوكا هذا ومره تيتبلوكا هذا. يعني ملي كيتبلوكا شكون اللي غيخلي هذا يولي باسون هذا بلوكون؟ هو لا باغ لا شارج اي لا ديشارج دي كوندون، واحد يكون داخل دي كوندونساتور. يعني deux transistors T1 et T2 sont bloqués alternativement par la charge et la décharge ديال الكوندونساتور. دونك هاد الكلينيوتون او السونترال الكترونيك كتكون تقريبا بحال ما هكا. هذا غير اكزامبل. تيكونوا دو ترانزستور T1 et T2، كاينين دو كوندونساتور. هاد لي دو كوندونساتور هما اللي كيتحكموا هنا في هاد لا باز ديال الترانزستور باش كيديروا الكلينيوتمون ديال لي لامب. هذا الشيما غير اكزامبل. دونك عندنا هذا تي 1 عنده ليميتور كوليكتور. هذا امتى غادي يدوز لا لامب؟ حتى كيتاليمونطا لا باز. لا باز شكون اللي غادي اليمونطي؟ هو الديشارج ديال الكوندونساتور. حنا عارفين ان الكوندونساتور كيتشارجا وكيديشارجا على حساب على حساب البولاريتي ديالو. مره يقدر يتشارجا من هنا ويتقطع عليه الكورو من هنا، تقلب البولاريتي، كتولي الديشارج في هذا لو سونس. هذا ملي كيديشارجا هذا كيولي البلوكاج ديال، حيت كيولي هنايا هاد لا باز ديال هاد تي 1. شنو اللي خلاه تدوز كورون هنا؟ حيت هذا دو تيب بي ان بي، يعني البليس كيجي من هنا خصو يدوز لعند الكوليكتور. دونك اش كيدير هاد لا باز هذا ولا يخليه يدوز باش هاد الكورون غيدوز من هنا ويمشي غيلقى لا ماس ديالو هنايا. حنا الا شدينا هاد كوندونساتور ملي كيتشارجا
وفي لا فاز ديال الديشارج شنو كيوقع كيتبدل ليه البولاريتي، كيولي هنا البليس وهنا لو موان، كيولي هذا كيديشارجي هنا، كاين اللي كيبلوكي لينا هاد الترانزستور ما كيبقاش يدوز الكورون. بحال درتي ليه هنا البليس يعني هاد الاميتور ما غيبقاش يدوز، دونك هاد اللومب هادي كتطفى. دونك في الاول اش قلنا ان تي ان كيجي من هنا، كيجي خصو يدوز، باش غيدوز خصو نحفزو هاد لاباز كيلقى لاماس ديالو هنايا، كيدوز لاباز من هنا. دونك كورون كيجي من هنا باش يدوز من هنا لعند من الاميتور لعند الكوليكتور، خص لاباز تلقى لاماس ديالها، كتلقى لاماس ديالها هنا، وهذا كيولي هادي كتشعل. دونك شكون اللي غيخليها تطفى؟ هو هذا كيتشارجا، باش كيتشارجيه هذا حيت كيدوز ليه كورون من هنا. ملي كيتشارجا كيخصو يديشارجا، ملي كيديشارجا كتقلب ليه البولاريتي ديالو. في الاول كان البليس هنا والموان هنايا، دونك تشارجا، اين فوا كتقلب ليه البولاريتي كتولي البليس هنايا والموان هنايا. دونك هذا كيديشارجا فين خصو يديشارجا؟ في طريق واحده، غيجي غيديشارجا في لاباز ديال هنا وغيبلوكيه. ملي غيبلوكيه هذا ما يبقاش يدوز الكورون لا لومب، وطبيعي الحال هذه غتطفى. دونك هذا هو اللي كيوقع فيه، هذا برانسيب اللي اون جينيرال ما غاديش ندخلو في لي ديتاي. دونك هنا في لي تيب ديال لي سونطرال كلينيوطون الكترونيك عندنا واحد لو تيب كيتسمى مولتي فيبراتور استابل، وكاين واحد اخر سونطرال اغولي ا كوندونساتور. هادو هما اللي تيكونوا عندنا في لي سونطرال الكترونيك. يعني سونطرال الكترونيك بطبيعه الحال كاين دي كومبوزون الكترونيك اللي كاين اللي بينهم الترانزستور والكوندونساتور، وكاين هذا كاين زائد عليه كاين واحد الرولي. دونك حنا ما غاديش نطرقوا لهذاك لا بارتي الكترونيك اللي كاينه لداخل. حنا غادي نشوفوا ان شاء الله غير الفونكسيونمون ديالهم باغ شيما. دونك لو بروميير اكزومبل هنا ديال الشيما ديال سونطرال الكترونيك. دونك لا سونطرال الكترونيك هي هذه، كتكون على شكل ان غولي. كاين اللي كتلقى فيها 3 بروش اولا 3 اولا 4 اولا 2. هنا عندنا 2 لا باردون، عندنا هنا 4 بروش. دونك البليس كيجي كما قلنا البليس ديال لا باتري كيجي الكلينيوطون. هنا البليس جاي كونتيني يعني خصو يخرج لينا من هنايا ديسكونتيني. دونك نشرح بعدا الشيما. هنايا عندنا البليس الباتري، عندنا هنايا فيزيبل، عندنا هنا سونطرال كلينيوطون، عندنا هنا اللومب تيموان اللي كتكون عندنا في الطابلو باش كتبين لك بان السينال خدام ولا ما خدامش. عندنا هنا كوميتاتور، يعني هذا الا بغيتي تخدم السينيال اللايت يعني الغوش، وهذا الرايت يعني الذروه. هذا كوميتاتور ديال الديتريس اولا كيتسمى وارنينغ، غادي نشوفوه حتى هو. بطبيعه الحال عندنا لي لومب هنا افون ذروه واريير ذروه، وعندنا هنا افون غوش واريير غوش. بطبيعه الحال كل واحد عنده فيزيبل ديالو. كورون كيدخل من هنا كونتيني، خصو يخرج لينا هنا ديسكونتيني. شكون كيدير العمليه هذه؟ هي هاد السونطرال هذه. هاد السونطرال قلنا داخل فيها كاينين دي ترانزستور ودي كوندونساتور، هما اللي كيديروا لنا ديك العمليه ديال ديسكونتيني. يعني خصو يخرج لنا كورون هنا ديسكونتيني، كيمشي لهنا للكوميتاتور لهنا النوتر. هاد النوتر هذا حتى هو خارج ليه واحد الخيط غادي البوطون اولا البوطون ديال ديتريس وارنينغ. دونك هاد الخيط ديال الرايت تيخرج باش كيمشي لهذا لي لومب افون ذروه واريير ذروه، وهنايا ديال افون ذروه واريير ذروه. هنا الكورون قلنا كيجي من هنا تيخرج من السونطرال ديسكونتيني، تيمشي تيدخل هنا النوتر. هذا النوتر هذا يعني شكون اللي غادي يلاقيه؟ هو الكوميتاتور اللي عندك، هو هذا الكوميتاتور هذا. انت الا بغيتي تخدم الضواو ديال اولا السينيالات ديال الذروه، كوميتاتور كيلاقي هذا مع هذا باش كيولي هذاك الكورون اللي جاي من هنا ديسكونتيني كيتحول هنا وكيمشي ديريكتومون
لي لامب اللي بغيتي تشعل نتايا. دونك بصفة عامة هذا هو الشيما ديال سينياليزاسيون بلي سونترال الكترونيك. نعاود عندنا بليس ديال الباتري هنا مع الفيزيبل مع السونترال ديال كلينيوطون. يعني السونترال ديال الكلينيوطون خصها تاخد لينا كورون كونتينيو وتصيفطو ديسكونتينيو، يعني اللامب تشعل وتطفى يعني كلينيوطون. هنا دايرين واحد البروش غادي ديريكتومون اللامب تيموان اللي تيكون عندك في الطابلو دبور. يعني هنايا لي لامب كتحكم فيهم ديريكتومون السونترال بطبيعة الحال ديال كلينيوطون. عاد ملي تيخرج هذا تيمشي للكوميتاتور، سواء الكوميتاتور اللي كتحكم فيه نتايا بغيتي تضربه ولا الكوش ولا ديال الديتريس. كاين هنا كل واحد هنا فيه 3 بروش، هذا هو اللي كيدخل ليه الكورون اللي جاي من السونترال الكترونيك اللي جاي ديسكونتيني. انت بغيتي تخدم لي سينيالات ديال الضروات سواء افون او لاريير، كتلاقي هاد لي دو كونتاكت كيدوز الكورون كيمشي باش كيخدم لينا هاد لي لامب. هذا بغيتي تخدم نتايا ديال الكوش كدوز كونتاكت ما بين هذا وهذا كيولي كيدوز الكورون لعند لي لامب. دوزيام اكزومبل ديال سونترال الكترونيك هنا مبدله. هنا عندنا السونترال هنا فيها 3 بورن. كاين لونطري، انا ما ديوش على اللوان هنا غير اكزومبل. هنا لونطري ديال بليس كيدخل هنا باش كيتحول كورون من كونتيني لديسكونتيني. هنا لاماس ديال يعني 3 بروش، 1 2 3 لاماس ديال السونترال مع البليس اللي جاي ليها كيدخل كيتحول ديسكونتينيو تيخرج تيتحول ديسكونتينيو تيخرج من هنا تيمشي. هذا هو السي او لا كوموند الانتربتور اللي تيكون عندك. بغيتي تدور بغيتي دير السينيال على اليمين ولا على اليسار. دونك هنا ديجا دايز مثلا على اليسار كيمشي لي لامب. هذه غتكون مثلا غوش مثلا افون غوش وهذه اريير غوش. هنا فين كاين الاختلاف ما بين الاولى والثانيه. كاين قلنا ان الاولى عندها اللامب تيموان اللي كتكون في الطابلو كاينه ديريكتومون كاينه في خارج ليها بروش من السونترال يعني كتحكم فيها ديريكت. هنا لا، هنا كتحكم في لي لامب ديال ليكستيريور و حتى في لي لامب ديال الطابلو دبور. دونك دايرين اون باراليل باش كيتحكموا فيهم دقه واحده. كذلك الا بغيتي دير مثلا السينيلات على اليمين كدوز الكونتاكتور اولا الانتربتور لهاد الجهه كيدوز الكورون كيمشي لي لامب اكستيريور بطبيعه الحال كلهم اون باراليل كيمشي حتى لي لامب ديال الطابلو دبور. دونك قلنا هادي سونترال كلينيوطون 3 بروش الكترونيك عندها لاماس ديالها لونطري ديالها جي البليس وهذا السورتي اللي كيخرج الكورون ديسكونتيني كيمشي للكوميتاتور. انت اللي كتحكم شنو بغيتي تخدم سواء السينيالات الكوش او السينيال الدروه. هنا دايرين له شيما هنا التيموان اللي كيكون عندنا في الطابلو اون باراليل مع شاك كل جهه ديال السينيالات. غادي ندوزو دابا للديتريس. شنو بعدا هاد الديتريس؟ هو ان تخدم السينيالات بربعه دقه واحده. Donc, détresse, elle doit permettre au conducteur de faire fonctionner simultanément tous les feux clignotants de son véhicule. يعني هاد الديتريس كيمكن الكونديكتور ديال الفيوكيل باش يخدم لينا السينيالات او لي كلينيوطون ديال الفيوكيل سيمultanément يعني دقه واحده. هاد لي فeux détresse sont utilisés dans le domaine automobile par les conducteurs pour signaler qu'ils sont en difficulté. يعني علاش كنخدموا هاد الديتريس بعدا؟ يعني كتعلم بانك انت غادي في الطوموبيل كتعلم الناس اللي غادي معك في الطريق بانك راه عندك شي مشكل في الطريق. يعني عندك انت اون بان، تقدر تكون اون بان او لا عندك مشكل في الطريق يعني باش يردوا معك البال. يعني ces feux doivent être utilisés qu'on est contraint de circuler momentanément à allure fortement réduite.
ou dans le cas où un véhicule ou une véhicule est mobilisé sur la chaussée. يعني انت ملي كتكون غادي في الطريق وعندك دي كونترانت، يعني كونترانت يعني الطوموبيل فشلات لك في الطريق، مثلا البوط فيتاس تكوانسات، يعني غادي بواحد الفيتاس اللي نورمالمون ما خصكش تمشي بها في هذيك الطريق، كدير دي تريس باش كتعلمهم، كتعلم هذوك الناس بانك راه عندك مشكل. اولا في الحاله الا خرجتي عندك مشكل وخرجتي لجنب الطريق كتخدمو باش كتبين بانك راه اون بان. كاين واحد الحاله اخرى، هو الا كنتي غادي في الطريق وبان لك واحد الكسيده الله يحفظك في القدام ديالك، اولا شي اوبستاكل ولا شي حاجه كتخدمو باش حتى الناس كتعلم بانك راه درتي واحد الفران اللي هو بريسك، باش كتعلمهم حتى هما يردوا البال. دونك هذا هو اللي كيصلح هاد الديتريس، يعني سي ان لونغاج ديال الطريق. دونك هاد الديتريس يعني فيه واحد الكوميتاتور، هو الكوميتاتور كيكون على شكل مثلث وسطو علامه الانتباه، هذاك كي بيرمي داليمونتي سيمولتانيمون tous les lampes clignotants du véhicule. واحد une lampe rappelle au conducteur la mise en service de signal de détresse. هذا الكوميتاتور يعني كيمثل لينا باننا نخدموا هاد السينيات بربعه، يعني بوطونه وحده غادي نخدموا السينيات بربعه دقه وحده. هنا واحد الشيما ديال واحد فو ديال الديتريس، حتى هي راه كاينه ضروري السونترال كلينيطون هنا فيها. دونك هنا عندنا واحد الشيما ديال فو ديال الديتريس، السونترال كلينيطون. هذا واحد الرولي، هنا دايرين رولي ديال الديماراج مع ديال البيرمانون، يعني هذا ديال الديماراج، ودايرين معاه حتى ديال الكلينيوطون، هذا هو البوطون ديال الكلينيوطون. هنا ديجا هنا كاين الكوموند ديال السينيالات، سواء بغيتي اغوش ولا ادروات، وعندنا بطبيعه الحال هنا لي لامب الدروات والغوس وافونس و لاريير. هادو اللي دايرين هنايا راه هما اللي تيكونوا عندك لي لامب تيموان اللي تيكونوا عندك في الطابلو الدبور لداخل. دونك هادشي ما شنو كتعني بان البليس بيرمانون كيجي من هنا، هذا ديما دايز كيمشي كيدخل على الفيزيبل، كيدخل لونطري ديال الكلينيوطون تاعي عندها لاماز ديالها، تيوقع لينا هذاك الكورون كيتحول لديسكونتيني، كيتقطع باش يخدم لينا لي لامب على شكل كلينيوطون. ولو دو هنا هي السورتي، كيمشي لعند جوج، سواء كيدخل عند الكوميتاتور ديال الديتريس، البوطون ديال الديتريس راه سي ان كوميتاتور او لا انتربتور، وكيمشي بطبيعه الحال حتى لهاد الكوموند هنايا. انت ملي كدوز مثلا بغيتي تخدم الدروات، راه كدوز الكورون كيمشي من هنا فت كيدخل كيمشي كيخدم لينا لي كلينيوطون ضربه. ولكن انت بغيتي تخدمهم بجوج، اشنو دار لهم واحد الديريفاسيون هنايا اون باراليل حتى هي باش كتخدمهم. شكون اللي غيخدمهم؟ هو هذا البوطون ديال الديتريس، كتورك نتا على البوطون كتلاقي هاد لي 3 بغوش، هذا اللي جاي من عند الخرجه ديال الكلينيوطون كيدخل من هنا وتيمشي غادي يدخل ليهم بجوج في 6 و5، يدخل الكلينيوطون غوش وكلينيوطون ضربه، وبالتالي غادي نخدموهم بربعه، يعني بلا ما نحتاجو نخدموا اصلا هذا مبقاش خدام لينا في الديتريس. اين فوا انت كتخدم ديتريس تيخدموا هادو بربعه. دونك الاكزامبل ديال الكلينيوطون اخر عندنا هنا المثال ديال كلينيوطون سونترال كلينيوطون فيها غير دو بروش، فيها لونطري وفيها السورتي. دونك هادي تيب فيها دو بروش، لونطري والسورتي، هادي سونترال كلينيوطون. هذا هو الانتربتور بيبولير كيتسمى ديتريس. هنا لي تيموان اولا لي لامب ديال افون غوش اريير غوش، هنا افون ضربو اريير ضربو، هنا الكومودو، حيت هذاك الانتربتور باش كتحكم حتى في السينيالات بغيتي تخدم الكوش ولا الضربه كيتسمى كومودو. دونك هنايا الضربه، هنا الكوش، هنا النوتر، الاوف هو النوتر، يعني ما نخدموش. دونك الكورون حنا اللي يهمنا هو الانتربتور بيبولير ديال الديتريس. الا لاحظتوا هنا كيدخل الكورون
ديسكونتيني، تيدخل السونطرال كتحولو ديسكونتيني، سوا غيمشي كورون هنا او غيمشي ديريكتومون البوطون ديال ديتريس. حتى البوطون ديال ديتريس حتى هو دوزينو اون باراليل مع هاد لي كلينيوطون هنايا. دونك هذا سو سون دو سي ان انتربتور بيبولير، يعني توريكا وحده كتخدم جوج ديال لي زانتربتور، واحد غيمشي الافون دروا وغادي يخدم من هاد الجوج ديال لي لامب، وواحد غيمشي الافون الكلينيوطون دروات وغادي يخدم لينا هاد لي لامب هادو. وبالتالي حنا حصلنا على comment permettre de fonctionner les quatre clignotants simultanément dans un véhicule. دونك هادشي اللي كاين في هاد الكلينيوطون او الالكترونيك ومعاه الديتريس حتى هو. دونك هاد لي شيما تحاولوا تعاودوهم في ديوركم. دونك كنا لي سونطرال كاين اللي فيهم 4 بروش، كاين اللي فيه 3 بروش، وكاين اللي فيه 2 بروش على حساب الفونكسيونمون ديالهم من الداخل. حنا اللي كيهمنا هو هاد لي شيما. اما السونطرال كلينيوطون راه عرفنا انها خصها تاخذ لاليمونطاسيون من لا باتري، كيكون كورون، كيكون هنا كورون كونتيني، وخصو يخرج لنا ديسكونتيني. هذا هو اللي مهم عندنا حنايا. من بعد كيتفرق، سواء انت بغيتي تخدم الدروات او الكوش او بغيتي تخدم بربعه، راه دايرين لهم خيط هنا غادي البوطون ديال الديتريس اللي كيتسمى بيبولير باش كيتحكم لنا في السينيالات بربعه، سواء الكوش سواء الدروات. دونك هادشي هو اللي كاين عندنا في لي سونطرال الكترونيك مع الديتريس بطبيعه الحال. دونك هادشي اللي كاين في الفيديو. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هادشي وكون وصلت لكم المعلومات. حاولوا هذوك لي شي ما تعاودوهم بيديكم باش تعقلوا عليهم، تعقلوا ديروا كيفاش تبرونشيو لي 4 لامب سواء الدروات او الكوش ديال لي سينيال مع لي كوميتاتور، وتحاولوا تفهموا هذاك الشيما. سي تري سامبل هاد لي شيما هادو. يلا نخليكم، يلا السلام عليكم.